السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. النهاردة هنعمل وصفة من أروع الوصفات اللي ممكن نعملها. وصفة هتاخدك لعالم الزمن الجميل، طواجن رز معمر بالزبدة والقشطة. هتتعلمي ازاي في الوصفة دي تعملي رز معمر بطريقة هتخلي البيت كله يشم وريحة الزبدة والقشطة تملى البيت كله. قبل ما نبتدي بقى ما ننساش نتابع الفيديو للآخر، وتضغطي على زر الاشتراك وتفعلي زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل وصفاتي اليومية. نسمي الله ونبدأ بسم الله. أنا جايبة 2 كيلو لبن حليب، هغليهم بقى معاكم دلوقتي. هغليهم على نار هادية كده عشان اللبن ما يفرش مننا. بصوا اللبن ما شاء الله جايباه لبن جاموسي جميل بخير، عشان الرز المعمر لازم يبقى لبن بخير وحلو ودسم خالص. وطبعا ما زودتلوش اي ميه ولا اي حاجه، هو زي ما هو كده عادي. افضل بقى اقلب فيه كده شويه، وبعد كده اوطي عليه النار واسيبه يغلي براحته. الرز المعمر ده من اكتر الاكلات اللي ليها مكانه خاصه في قلب كل بيت، مش بس لانه طعمه حلو، لا، لانه بيدي رمز للدفء واللمه الحلوه على السفره، وبيفكرنا بايام زمان وايام الزمن الجميل. بصوا اللبن بدأ يغلي اهو. انا بحب تنين اغلي في اللبن كتير لحد ما اغليه مره واتنين وتلاته كده عشان ميبقاش فيه اي ميكروبات. بصوا شكله كان خلاص هيفوش، يدوبك قبل ما يفور طفيت. وهبدأ بقى اغطيه بقى واركنه، واغسل بقى الرز معاكم غسله حلوه كده. الرز لازم نغسله كويس قوي لحد ما الميه بتاعته تبقى رايقه خالص عشان الرز يبقى مفلفل وطعمه حلو. نشيل منه النشا ده خالص، ندعكه كويس. انا بغسله يجي 5 6 مرات كده تحت الحنفيه، تنيني فاتحه عليه الميه كده شويه حلوين، وادعك فيه جامد عشان النشا اللي فيه ده ينزل خالص، وما يبقاش الرز مكتوم كده، لا يبقى مفرفر مع الزبده، يبقى طعمه حلو. هنعمل بقى النهارده مع بعض طاجنين رز معمر بملح، وهخلي واحد اعمله في سكر، يبقى حاجة كده مميزة. دي الطواجن اللي هنبدأ فيها مع بعضين. دي طواجن مقاس 30، صغيرة مقاس 30. بص بقى، ده كيلو ونص رز اللي انا هعمله. هعمل في كل طاجن نص كيلو، قيمة نص كيلو رز. انا غاسلة كيلو ونص قسمته على ال3 طواجن. طبعا ما بنحطش الرز ملاه قوي عشان الرز لسه بيزيد مع اللبن فبيزيد، فخلي الرز يبقى في حدود تلت الطاجن كده، لان لما بزود اللبن بيزيد جامد عشان ما يفرش معانا في الفرن ويبهدل لنا الدنيا كمان. بص بقى احط عليه الزبده. انا هنا السمنه دي انا زي زبده فلاحي وانا مسيحاها، طبعا انا بحب اشتغل بيها كده، ده شغلي في كل الاكل. بجيب الزبده واسيحها واحطها في بطرمان واشتغل بيها. بص بقى احط في كل طاجن معلقه كبيره من الزبده، رز معمر يعني زبده. بص حط في كل طاجن معلقة كبيرة كده عشان يبقى طعمه حلو ويبقى مفرفر ويبقى ريحته جميلة والوش بتاعه يبقى فيه خير وحلو. الطاجن ده مفيهوش كتير، ازوده شوية بس كفاية بقى كده. بص بقى هعمل ايه. هبس السمنة دي بالرز جامد، ادعك الرز بالزبدة، اتنيني ادعكه جامد كده بالزبدة لحد ما اخلي الرز كله يتغلغل بالزبدة كده يبقى شكله حلو، عشان لما يجي يستوي يبقى شارب من الزبدة. دعك الرز في الزبدة ده بيخلي الرز جميل بجد، ويخليه مفرفر كده وبيلمع وحلو. مش نقوم كبني اللبن بقى على السمنة كده وخلاص، لا، لازم ندعك الرز دعكة حلوة بالزبدة. بص انا خلصت واحد وهمسك التاني برضو، ادعك الزبدة كويس قوي مع الرز، اخلي الرز يتشبع خالص من الزبدة كده.
بصوا لحد ما الرز كده يبقى كله زبدة وفي نفس الوقت يبقى ريحته حلوة. بتيجي بقى تحطي اللبن عليه، بتلاقي الزبدة طلعت على الوش كده بقى شكلها حلو، وتدي وش حلو وانتي بتسويه في الفرن كمان. بصوا طواجن الرز دي بقى بتفكرنا بأيام زمان الجميلة بجد. أيام ما كنا بنبقى رايحين عند جدتنا كده وتعمل لنا الطواجن الرز دي، جميلة جميلة بجد. وبعدين ممكن تكتفي بالطواجن دي تاكليها، تتاكل كده وجبة كاملة وخلاص. عايزة تعملي جنبها خضار، صينية بطاطس، زي ما انت عايزة، بس هي لوحدها كفيلة انها تتاكل كده وتملى السفرة، وجميلة بجد. بص انا دعكت الزبدة جامد بالرز في كل الطواجن، خدمتها جامد. لازم الحتة دي بقى التكاية اللي بتخلي طاجن الرز حلو بجد، وبتخلي طعم الزبدة حلو والرز كله ريحة زبدة. هجيب بقى اللبن، احاول اوزع ال2 كيلو على ال3 طواجن كده بالراحة. بصوا لازم يبقى اللبن سخن عشان احنا ندخله في الفرن على طول. بسم الله بسم الله كده، بسم الله بسم الله ما شاء الله. بصوا اللبن جميل على الرز ازاي، شكله بجد جميل ويشهي، والله شكله جميل والريحة طالعة جميلة كمان. هما ال2 كيلو يا دوبك على ال3 طواجن، ولا حطيت مية ولا أي حاجة، هما يا دوبك حلوين عشان يبقى طعمه كمان حلو. بص بقى أنا هحط هنا معلقة الملح اللي أنا بحط ده المعلقة، أنا عرفتكم إن معلقتي صغنونة خالص، حطينا معلقتين ملح صغننين ومعلقتين ملح صغننين. الطاجن التالت ده بقى أنا عندي ولادي بيحبوا المسكر شوية، فحطيت لهم على ده، حط لهم عليه معلقتين سكر كده كبار عشان يبقى طعمه حلو، وبيبقى السكر برضو طعمه جميل. بس الأغلبية عندنا بيحبوا العادي اللي بملح العادي، الرز العادي، فده بس عاملاه كده يبقى بسكر، اللي يحب ياكل منه ياكل. مادام بقى عملت لهم بملح، هعمل لهم واحد كمان بالمرة بالسكر عشان ما خليش نفسهم في حاجة. انتوا كمان ما تخلوش ولادكم نفسهم في حاجة، اعملوا لهم كل اللي نفسهم فيه. ربنا يعطيكم الصحة والعافية يا رب يا حبايبي، ويحسن ما بين ايديكوا يا رب. بس بقى قلبت الطاجن كويس وجايبه لهم بقى علبة قشطة، هحط في كل طاجن قيمة معلقة كبيرة كده قشطة. القشطة دي بقى بتخلي الوش طري وجميل، وبتدي كده نعومة للوش والوش بيبقى ذهبي وأحمر كده جميل بجد، وبتلاقوا طعم القشطة فيه منه على الوش جميلة. بصوا قلبها بقى تقليبة بسيطة كده، وانا طبعا قايده الفرن من قبل ما ابدا، او من وانا بغلي في اللبن قايده الفرن، انا عايزه الفرن يبقى درجه حرارته عاليه عشان اول ما ادخل الطوابع الوش عايزاه يحمر على طول، يعني مش عايزاه يستوي كده بسرعه، لا انا عايزه الوش الاول يحمر، وبعد كده ابدا بقى اوطي عليه واغطيه يستوي براحته بقى كده، بس بعد ما احمر الوش اهم حاجه. بس انا بحاول اوزع القشطه على الوش كده، ان هي كتله واحده، فبحاول اقسمها بس تبقى متوزعه على وش التوب. مين فيكم بقى بيحب الرز المعمر في الطواجن؟ اللي بيحب الرز المعمر في الطاجن زينا يكتب لي في التعليقات. بصوا الشكل النهائي جميل ازاي، بجد شكله يشهي ويفتح النفس. جربوه والله، جربوا الوصفة دي بجد هيعجبكم قوي قوي قوي، ومفيش اسهل من كده، بجد بسيط خالص، في 10 دقايق بتعمليه اسهل اكلة. وتطلعي بقى لولادك في الاخر طواجن رز كده جميلة، شكلها يبقى جميل. انا دخلتها بقى الفرن، بصوا شكلها في الفرن وهي لسه بتستوي، شكلها جميلة جميلة جميلة، بسم الله ما شاء الله. بصوا بقى شوفوا اللون الذهبي الجميل، وريحة الزبدة بقى والقشطة اللي تفتح النفس،
والله الريحة بصوا ما شاء الله، ريحة الزبدة والقشطة هتخلي البيت كله ريحته خير وبركة وجميل. والله ريحة الطواجن بالزبدة والقشطة مالية البيت كله خير وريحة بجد جميلة جميلة. بصوا شكل الطواجن جميلة بجد أوي أوي أوي. جربوها والله يا حبايبي هتعجبكم أوي أوي أوي. رز المعمر ده من أكتر الأكلات اللي ليها مكانة خاصة في قلبنا كلنا، لأنه بيبقى طعمه حلو. بسم الله ما شاء الله، جربوه إن شاء الله هيعجبكم يا حبايبي. وبكده نكون خلصنا الفيديو بتاعنا النهاردة. أتمنى يكون الفيديو نال إعجابكم. لو عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسوش اللايك والشير وتعليقاتكم الجميلة. لو لسه أول مرة تشوفوا قناتي أتمنى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل جديد. استنونا إن شاء الله في وصفات تانية كتيرة سهلة ومميزة. دمتم بخير وبحفظ من الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.